الله يساعدك، شنو اسمك؟ مؤمل. مؤمل، مؤمن، انت منين جاي؟ من أي منطقة؟ من المدينة. زين، ايش تسوي هنا؟ أبيع. تبيع الحلويات؟ انت قبل المظاهرة كنت تبيع هناك؟ ايه. زين، شلون الاقبال عليك هنا؟ زين، الحمد لله. زين، انت بائع ومتظاهر، صح؟ صح. شنو هي مطالبك؟ مطالب يتحقق هذول الشباب الخريجين ان شاء الله. انت تدرس؟ ايه. يا صف؟ المتوسط. وشو تريد تدرس بالكلية؟ شنو طموحك بالحياة؟ طموحي اصير ضابط. مطالبنا كشعب عراقي ثائر على الحكومة الفاسدة اللي بعثت بالعراق والجور والظلم. احنا صار لنا 18 سنة، مغارب 19 18 سنة، لا تعليم، لا صحة، لا زراعة، لا ماء، لا كهرباء. وين عايشين احنا؟ بغابة؟ احنا جينا لبيتنا هنا، بيت الشعب، واحنا الشعب المعطل لحكومتهم الفاسدة. نطلب من قناتكم المباركة انتخابات مبكرة وحل البرلمان وتعديل قانون المحكمة الاتحادية وتبديلهم بحكومة قضاة نزيهة من رحم الشعب العراقي. بعد ماكو فساد ومحاصصة. الشعب العراقي عندنا دكاترة، عندنا مهندسين، ونطالب برئيس وزراء من رحم الشعب وكابينته الوزارية من رحم الشعب. بعد ماكو، بس مطالبنا، نطالب احنا الخيرين ونطالب شعبنا العراقي وشيوخنا الموجودة ومرجعيتنا جميعا، نطالب بحكومة عراقية نزيهة، ونطالب مرة ثانية القضاء النزيه بمحاكمة الفاسدين. خذوا أموال العراق، سلبوا البلد، لا كهرباء، لا ماء، كل شيء ما خلوا عندنا. مطالبنا حل البرلمان وحكومة شريفة عراقية. ينحل البرلمان، ينحل، لازم ينحل. الشعب ببيته، اجراءاتنا نبقى ببيتنا سنه، سنتين، هذا هنا هاي مطالبنا. ما نخرج من بيت الشعب الا تشكيل حكومة عراقيه، رئيس وزراء من رحم الشعب. عندنا دكاترة وعندنا مهندسين وعندنا قضاة نزيهين نثق بهم. تبديل القضاة بقضاة نزيه ومحاكمه الفاسدين.